توزيع الركنيه والدفاع يتدخل. ما زالت جزائريه، رجعت لرياض بودبوز، عفوا لرياض محرز. رياض محرز والكره الهائله من هناك لهلال. هلال مجاني خرج الكره هذه. هلال مرة ثانية جول. كارل مجاني في وضعية مدافع، وهلال العربي السوداني في وضعية مهاجم. يقول لمجاني هكذا تسجل الأهداف يا كارل. الهدف رقم 19 بالنسبة لهلال العربي السوداني في 38 مباراة. هلال لاعب دينامو زاغريب يفتح مجال التسجيل عند الدقيقة 9. أول أهداف ميلوفان رايفاتس مع منتخب الجزائر. هلال العربي السوداني يفتح مجال التسجيل عند الدقيقة 9. سنشاهد مهرجان من الأهداف اليوم أكيد في هذه المباراة أمام مملكة اللوزوتو. مجاني أخرج الكرة هذه مباشرة لهلال، حطها هلال باليسرى وسددها باليمنى. جول في الجهة اليمنى من لوتيبيو موكيلي. جول للمنتخب الجزائري امام لوزوتو في الدقيقه 9 منذ انطلاقه الشوط الاول من هذه المباراه. طبعا طبيعي انه اللاعب مركز للخضر من جهه رياض محرز على الجهه اليمنى. هلال يتحول الى قلب هجوم ثاني، يعني من حيث صناعه اللعب رياض يصنع اللعب اكثر من هلال. هلال هداف وقناص اكثر مما هو صانع لعب، لذلك رياض يستعد. رياض جول عالمي هذا الجول يا رياض. جول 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 جول. من اين لك كل هذا يا رياض؟ حطها في الزاويه التي يسكن فيها ابليس، في الزاوية التي لا تصد ولا ترد. رياض محرز يسجل هدف من أروع ما يكون. أقل ما يمكن أن يقال عنك أنك رائع. الجزائر صار لديها من ينفذ الكرات الثابتة. رياض محرز أو رياض بودبوز، فوزي غلام أو سفيان فغولي أو ياسين إبراهيمي، الخيارات كبيرة لرياض. يسجل هدف ولا أروع، وكأنه حطها بيده في الزاوية اليسرى من مرمى الحارس من كرة ثابتة. هدف من أروع ما يكون، وكرة لا تصد ولا ترد أبدا، لا يمكن أن يصدها أو يردها. متعة في مشاهدة أهداف مثل هذه وهي تسجل، متعة ونحن نشاهد رياض وهو يسجل مثل هكذا أهداف، لأنها تساعده معنويا على خوض مباريات الدوري الإنجليزي أفضل وأفضل. رياض خلاها لسفير في تنفيذ هذه المخالفات. هيدر جول. يا سلام، هدف ينسينا في الآخر. براعة ومهارة ودقة وإبداع عند رياض وعند سفير. الأولى في الجهة اليسرى التي يسكن فيها إبليس، والثانية في الجهة اليمنى التي يسكن فيها الشيطان. هدف ثالث ولا أروع من سفير طايدر. رياض بودبوز رائع، ورياض محرز أروع، وسفير طايدر أروع من الرائعين. هدف ثالث عند الدقيقة 25. يا سلام عليك يا سفير، ويا سلام على هذه المخالفة. إبداع ومتعة حتى في الكرات الثابتة. ثلاثية رائعة. جميل جدا أن يكون لديك منتخب يحسن تنفيذ الكرات الثابتة، لأن الكثير من المباريات تلعب على كرات ثابتة وتلعب على تفاصيل صغيرة. المخالفات هي جزء من التفاصيل الصغيرة. يا سلام على المتعة وعلى الدقة والبراعة يا سفير. حطها في الزاوية اليمنى. جول ثالث من كرتين ثابتتين. تشجيعات كبيرة من جماهير المنتخب الجزائري لإسلام سليماني رغم تضييعه لهذه الكرة. لو نطلبوا منه 100 مرة يكررها ويضربها في القائم ما يضربهاش، يعني تدخل في الشباك. اسلام دخل وتوزيعة ممتازة وجول. جول جول جول. اسلام لم يسجل ولكنه مرر لهلال لكي يسجل. جول رابع عند الدقيقة 39. يا لها من متعة، ويا لها من فرجة، ويا لها من أهداف تسمح للاعبين بأن تكون معنوياتهم مرتفعة بهذا الشكل، أن يسجلوا بهذه الكثافة وبهذه البراعة. هلال العربي السوداني يسجل ثنائي اليوم
يصل إلى الهدف رقم 20 في 37 مباراة. إسلام حطها له بالمليمتر وبالسنتيمتر حتى فوق راس هلال، من إسلام لهلال ومن هلال الشباك جول. 4-0 صارت النتيجة. رائع أنت يا إسلام، دقيقة بعد تضييعك ها أنت تمرر، تسمح لهلال بأن يسجل رباعية. صارت النتيجة الآن ثقيلة 4-0 للمنتخب الجزائري أمام مملكة اللوزوتو. لا بروعة هلال، لا يضيع في أماكن وظروف مثل هذه. هلال يبقى دائما سلاح من أسلحة أي مدرب في المنتخب الجزائري. يمكن المنتخب في التشكيلة الحالية هو مهدي زفان، البقية كلهم فازوا. مراوغة بالبراعة، ضربة جزاء لا غبار عليها، صفرها الحكم. رياض محرز خلاها مباشرة لرياض بودبوز. اسلام اسلام فعل الحكم. رياض بودبوز في تنفيذ هذه رمية الجزاء، سجل هدف واحد في 23 مباراة. رياض يستعد رياض بودبوز، إذا لم تسجل ستخرج مع نهاية هذا الشوط الأول، ليس لأنك لم تسجل. رياض بودبوز يستعد وتسجل جول. 5-0 صارت النتيجة للمنتخب الجزائري. الحكم صفر نهاية هذا الشوط الأول بتفوق عريض وطويل لا غبار عليه للتشكيلة الجزائرية التي سجلت من كل الأماكن وبكل الطرق. 3 كرات ثابتة ولعبتين. 5-0 في النتيجة للمنتخب الجزائري أمام مملكة اللوزوتو في الجولة الأخيرة من تصفيات كأس إفريقيا. بوليدة، أنا لا أقصد فقط جماهير البوليدية، نعم في البوليدة يعشقون الكرة حتى الجنون من زمان، فريقهم عريقا، لكن أقصد جماهير جزائرية تأتي للبوليدة من كل بقاع الجزائر. توزيعة ممتازة وتدخل من إسلام. رياض محرز يسجل ثنائي اليوم. رياض محرز ينعش المباراة ويسجل الهدف السادس لصالح المنتخب الجزائري. هدف سادس للمنتخب الجزائري وهدف سادس لرياض في 25 مباراة مع المنتخب الجزائري. هنا انتعشت المباراة بعدما انتعشت جماهير ملعب مصطفى تشاكر التي طالبت لاعبيها بأن يستفيقوا شوية ويمنحوهم متعة مشاهدة هدف سادس وسابع وأهداف أخرى لما لا. قبل ربع ساعة من نهاية المباراة هلال العربي سوداني على الجهة اليسرى يطلع كالهلال ويوزع كرة في اتجاه رياض محرز الذي لا يتوانى في تسجيل هدف سادس. ثنائية اليوم لرياض وثنائية لهلال، واحد لرياض بودبوز واخر لمياد سفير طيدار. 6-0 صارت النتيجة لصالح المنتخب الجزائري. كرة أهداف، كانت ميتة المباراة تماما في الشوط